في قرة البوراك، امشي اخطيني نطيب. لا دوك تشرط عليا انت، واش ندير؟ وانت تكسل عندي مراقده وتمونجي وزيد تشرط الكروفات، واش فم الكروفات؟ فهمت الحاج، تدي responsabilité ماكش قادر عليها. خرج خرج تاكل الرهج، اخرج، ما كانش الكروفات اليوم. شربه وابعث، شربه وروح لهي، ما كاين والو. سبحان الله، زيت. يما الشابة خاصتني سلسلة وخاصتني مناقش وخاصوني خاتم. هات الله سيدي سيدي شوية سيدي سيدي. اسكت انت، اسكت استناي. سيدي ها، ميكون. ها. يا يما هادو يكفوا. ها، يكفي. واش كاين انت، واش حبيت؟ عباك سيدي راني سخفان على واحد ال costume تاع les stars. شحال؟ هضر هضر. 2 مليون 500. 2 مليون 500، هايا ها 2 مليون ها 500. اي والله صح صح، زيديني 200 ولا. ها. عطيني انا ثاني. خلاص اطلع كلمة. هيا تبعني تجي نروحوا نشوفوا. ربي يحفظك سيدي. الله يخليك يما، الله يحفظك. الله يسلمك. وتندار. صباح الخير الحاج. صباح كاش الخير. فاطمة؟ ما كاش فاطمة، فاطمة اليوم راهي كيما عرقلاسه وعندها جاتها الغدة الدرقية هذه، ولات عندها الرجفة عندها، ولاو عينيها يحوالوا هكذايا وحال يكون، ولاو ظفارها يطولوا هكذا، بعيد شري والله غير هكذا، ولازم انا نحكمها 3 ايام، تجيها 3 ايام في 6 شهور. voilà الله غالب، c'est المرض، راهي مسكينه ما تالفه، ما هي درت منها، ظفارها يطوالوا، ترعش، تحكمها النحقه، النحقه تولي بعيد شر تشبه لهذاك اللي ينحك الهامة. هي الله غالب، c'est une maladie héréditaire. ها ما تعيط لك شي، تروح على يروح عليها كلش، ما تعرف حتى واحد. انا وراحت هذيك الطفلة كريمة راحت وخلوني وحدي، راهي تلفت لي. يشرك المثوم يديروا كيلو ولا رطل ثوم؟ اخاه. آه. لا لا الحاج، يديروا زوج سنينات برك ونديروا بصله. ومن بعد كيلو لحم. كيلو لحم ما هي بسم حبيت. الله، ولا يسموه المثوم ولكن يسموه الملحم، مادام يديروا فيه بزاف اللحم. انا نسخبوا الثوم، كنت نضربهم بالثوم برك، هذو مليح ليهم الثوم والنوم. لا لا يا الحاج. منوم. هادو واش راح دير؟ هذوك قلت ندير مش عارف والله ما تلفت لي شربه، شربه قولي لي برك راهي خلطت لي في الشربه. دوك قول لي واش حبيت تعرف، حبيت الشربه تاع الجزائر ولا جاري ولا واش تحب انت؟ جاري ايه. جاري، دوك الا حبيت جاري دير الثوم ودير البصل، دير بصله. زوج سنينات ثوم. زوج سنينات ثوم. ما نديرش الثوم، نديروا الله يديروا كيف كيف بدلوا روحي برك. نقول لك حاجة الحاج، انا نروح مادام فاطمة ماهيش مليحة، انا نخليك على خاطر راك تجبد لي في واحد les recettes، انا اليوم فطوري راح تتلف لي. قولي برك، اسمحي لي برك، كنت انا باش كي نكمل ندير لهم salade fruits، ندير لهم السلطة الخضراء ولا سلطة خيار؟ الحاج كيفاش خيار؟ salade de fruits معناتها fruits فاكهة، les fruits فاكهة. انا هذه ما نديرهاش، شو كتبوها لي ما نديرهاش. دير لهم flan. flan. ال flan ben 1 litre de lait و une boîte de flan، حطهم فوق النار على نار. حليب. هذه ما نعرفهاش الحاج. جات في الحاج راسي. اليوم راك تخلط فاطمة كيف ما درت لك. مصفرها رميت. يما bon الحاج راني نخليك، ابقى على خير. قولي يا خميسه. الحاج. معليش روحي روحي. الحاج واش تسحق؟ هكذا يطول وراك. شوف عليها، شوف ندير الزيت. نقول لك حاجة، وقيلا نغلي لهم الزيت وكي يجوا ياكلوا ندز لهم زيت في وجوههم هكذا يتحرقوا. والله غير نديرها غير الزيت اليوم، وراس راس بصله، نغلي البصله هكذا كبيرة، راس بصله كل واحد رافد بصله وحبه طماطم هكذا. امي. يديك يديك. الله يخليك، الله يرضى عليك يا وليدي العزيز. على بالي باللي، على بالك غير ما نبغيش نبين له باللي انت هي الزعيمه، انت هي اللي تحكمي. اليوم انا نحكم، اسكت. على بالك باللي، على بالك نبغي اكثر منها. قسما بالله نبغي اكثر من بويا انت. لا لا بويا انت مليح، بصح انا يعني انت بس انت فحشوشه. شوف على بالك الخزينة ما يليقش الخزينة تقعد هكا متسوسه، كون نضرب زنزله ولا يروحوا لنا الدراهم. شفت. ها ما نروحوش بيهم. انا بيتهم. الطلقي. هيا واش راك حاب، واش راك حاب؟ ربعة وعلاه واش دير بهم؟ قول لي برك. بلاي ستيشن. في رمضان. إيه، صح صح. حاجكم نافي يلعب les parties. لا تحسبي ولا طيري comptabilité وزير المالية. ها 4 ملايين بيدي روح ادها، على بالي بلي كان قلبك فيه شحال. 200 clandestin. Clandestin هاك. عباك غلاو فيه زيدي 100. هاك خلاص روح روح. يما. Ça va؟ Oui. هيا مازال ما لبستيش. نروحوا. هيا نروحوا قبل ما يكثر الغاشي من دوك. صح قد يا لازم اليوم على بالك كلش كلش هذا اللحم لازم نشوف كلش. بصح عندي احساس يما، جيب لي ربي الحاج ما يعجبوش الحال بصح. علاه ما يعجبوش الحال؟ ما على باليش. اسمع اسمع، الخزينة راهي في يدك، اليوم ما عندهم ما يهضر، هيا. انا هو هو انا. راني نستنى فيك ليه يما. هيا خلاص. هيا. انا نروح نبدل ونجي. هيا OK. اوه بابا. حاج. اهلا. السلامة. الله يبارك. فاطمة في السوق والحاج الاخضر في المطبخ. كاش ما كاين؟ ما طيبت والو مازال. راه هنا يعني راني نشوف كل حاجة راهي فارغة هنا الحاجة. تخلطت لي يا فاطمة، ما نكذبش عليك، راني غارق بين البرم، ما عرفتش هذه البرمة اللي تبدا لها هذه ولا هذه ولا هذه، تخلطت لي واللي نقول له ما فهمتش، تخلط في روحي في بعضها. إيه، عم بالك حاجة سهلة. الحاج au moins ريحه رمضان، au moins نشموا ريحه الشوربة، ريحه Psychologiquement راك صايم، انا ما قدرتش نقول لك صح، هذه ماعن، هذه كوزينه، جبد منها خرج من، تودرت هنا، تودرت الضغط. ماهيش حاجة سهلة الحاج. لا، لا. courage courage. courage. ما قدرت. لا لا خلاص، ما courage لا والو. وانت واش درتي؟ رحنا عند ال boucher، شرينا كلش. Bon ابراهيم هو اللي خير واحد 4 ملايين ونص ياك، واش شرينا كامل؟ الحاج جبنا شوية les côtes. Voilà. شوية les entrecôtes bien. وعلاه côte واحد؟ علاه côte و entrecôte؟ علاه؟ وثمانية les cailles الحاج. Les cailles؟ طيور؟ علاه اخويا؟ باش نبنجو بيهم هكذا مع الفطور. انت لازم لك كاجو تاع les cailles، مزرعة، واش يكفيك انت صاحبي؟ نحب les cailles الحاج ملي كنت صغير، على بالك ملي كان ما كاش les cailles الحاج. بزاف 4 ملايين اللحم، بزاف الهبال هذا. لا لا ولا غير ال boucher دعالك. زدت تلاقيت مع يوسف، سكوت برك. شكون يوسف؟ وليدك شكون؟ واش به؟ انا شريت هذيك اسمها بلاي ستيشن. بلاي ستيشن، ولا غير 4 ملايين. راه كي دوري قيس R4، كي لحقتي ال R4 مثلا 2 ملايين وشنو R4؟ علاه 8 ملايين لحم و jouets؟ ايه وكريمه. ايوا. يا كريمة راهي طايره في السماء، شريت هذيك المناقش والسلسله تاع الذهب. علاه؟ حان الآن موعد صلاة العشاء. انا شريت لها نهار العرس تاعها، ودرك راجلها راه يتكسل عليا ويقول مرتي راه ايه راجلها شرينا له من راسو حتى رجليه. واش هذيك la marque؟ بابا un bon Giorgio Armani trois، واش نقول لك، طاح عليه شغل cintre. على كل حال mais جا شباب. قد راكي واصله درك؟ واحد ال 15 هكذاك، 15 16. 15 مليون. اه 15 16. ما حسبناش برك البلازما برك. ولا. ايه بلازما انت يا شيخ. ولا حكمتني الحمى ولا هنا تحبس الحكايه. صحيح، خلاص ترجعي لبلاصتك نرجع لبلاصتي، ترجعي لبلاصتك نرجع لبلاصتي. بصح الحاج انت واش ربحت؟ ربحت دعوه الخير في السوق، كاع اللي نجوزو وسلمنا على الحاج، ان شاء الله يجي غدوه ان شاء الله. بس الحاج انا ما نشريش كيما انت. الحاج ال boucher غير خرجنا حنا غلق راح. هاي الشر سبحان الله. والله لا لا، ما زيدش كاع تديري هذه، خلاص تحبس هنا اليوم، تحبس ما كانش، ترجعي لبلاصتك الكوزينة تاعك ونرجع لبلاصتي. رايحة تخليني هكذا سبحان الله، انا ما نقدرش صح الكوزينة ما قدرت. انت ثاني ما تقدريش خدمة الراجل، خليتيني في ساعة. هي شوف الحاج، هي صراحة راحه، انا والله ما قدرت لهذيك ال marché والغاشي والتطباع، يعني يا حليلك. بصح واحد كي يكون رابط قفة شابه هكذاك ومعمره هكذاك يعني. هات هنا القفه، ما تزيدش تمسها، صاي القفه تولي تاعي. دوك نرجع للسوق، نرجع له les entrecôtes، les côtes، رجع هذوك les écailles، رجع كل. ال retour ماشي مليح. والله غير نرجعهم ونعاود récupérer دراهمي، وهما واحد بواحد دوك نحكمهم، واحد ما يجري. نحي لها الذهب تاعها، الاخر نحي له ال costume تاعو، اقسم لك بالله غندير في العسل اليوم. والشربه كيفاش؟ الشربه ما على باليش بك، خلطتي لي مخي فيه. راك تجوح الحاج. انت قلنا طيبي، انت طيبي. راك تجوح عليا، قلت لي يا اخي مول السحور. بصح خلاص مول السحور تكوني كملتيني، انت تكوني بعتي. الحاج you don't have to reverse، ما تدورش علينا الحاج. ما كاين reverse لا والو، c'est normal من اليوم خلاص صاي، انت مش تخرجي تحكمي الدار و c'est bon كيما كنتي. يا سبحان الله، حدك حدك الكوزينه، انا ما نقدرش الكوزينة وانت ما تقدرش برا، انت تخليني. سبحان الله، انا مرض. انا الشربه حصلت فيها، قلت est-ce que ندير الفريك هو الاول ou bien ندير يغلي الفريك هو الاول ومن بعد تخرجين ولا؟ non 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 non، الفريك يتندر هو الاخر حتى يطيب اللحم وتمرق باش ترمي الفريك الحاج. ما لا تعرفي ديريها انت. او كيفاش كل ما في هي طيب. ما نتكلي على ربي، انا خاطيني، انا كنت راح نخلطها لك. وشنو هو حاجة مليحة اليوم ديري لنا المثوم، خميسه فهمتني حاجة مليحة. مليحة، قالت لي المثوم ديري لنا كيلو ورطل ثوم وزوج سنات لحم. لا العكس الحاج. لا، لا. non العكس. هذا هو. reverse. non ما كاينش reverse، reverse انت من اليوم راح يولي هكذا المثوم، مثوم كيلو ورطل ثوم وزوج سنات لحم. وغدوه ان شاء الله la méthode تاعي، غدوه راح يجي طيبين المبصل. شنو البصل هذا؟ 2 كيلو ورطل بصله وزوج سنات اللحم. no way الحاج، no way، it's not like this. no way c'est way، وتضرب البصله تتخم، هاني نقولها لك مانيش نرجع. ومن بعد اليوم الثالث نديروا المخرشف. شنو الخرشف هذا؟ المخرشف صافي دير الخرشف، ديري زوج ربطات خرشف وزوج سنات اللحم، رايح هذا هما بتاعي. ومن بعد اليوم الرابع المكبكب. واش هذا المكبكب كانت؟ المكبكب c'est كابويه. كابويا في رمضان؟ زوج حبات كابويه كبار ولا حبه كابويه وطايحين منها زوج سنات مرقاز حدي هنايا. يا خي. صاي هذه هي الخدمه. وما حبيتش نقول لك المشفلر. واش هذا المشفلر هذا؟ المشفلر واعر، c'est ال chou-fleur، تغلي الشيفلور حبه هنا وحبه هنا وتقدمي لقدام على بركة الله. اسمح لي الحاج، هذا منيو تاع واكادوغو. والله هذا رايحة تكون الماكلة من اليوم، نوريها لك salade fruits. الحاج les cailles يديرهم بك congélateur برك. يا ونرجعهم لهي، قلت لك لا caille لا والو. تبدا ديري لنا الشربه انت، شربه والمثوم ها، واش فاهم مليح المثوم ها، كيلو ورطل ثوم زوج سنات اللحم، نلقى كيلو ورطل لحم زوج سنات ندخل لك سنيك لداخل. حط انت يا بك ما تخلط الله، ها ودار عليا ها ها. جاتك شابه. journée d'ab. واش من journée d'ab؟ راك جمال d'ab، وش بيك؟ اسمع، شوف شوف واش شريت، واش رايك؟ سلسلة خاتم المناقش عربتهم بعد نجيب. هاتي هنا هاتي هنا. واش بابا؟ هاتي هنا. صح علاه تاع المراة. اعطيني تاع المراة، على بالي، اعطيني واش بقى دراهم، اعطيني اعطيني، ما تكثرش هضره، اعطيني. انا على بالي امك عطات لك وحكات لي كلش، اعطيني هاتي. صاي يعني على بالي انت ت profiter فيها. costume انت حاجة خلاص. اطلع اطلع قدامي، نحي ال costume والبس الجلد تاعك، البس الدرابل تاعك، البس الدرابل تاعك ونحي ال costume رجعها السيد راهي بال ticket. هاي هاي هاي، اطلع قدامي قلت لك مانيش باقي نهضر. اطلع اطلع. sinon ما تاكلش اليوم، c'est bon. هاي سي من بعد نحكي معك. ريحي تم، اطلع نحي ال costume وحبطها لي هنا، نديها للسيد يرجع لي دراهم. يوسف يوسف. اخرج اخرج، ما تتصورش، اخرج، يتصوروا الناس هنا. ما تحبني تما دروك ثاني هنايا مش نقول. نجيك وين نحب. مادامك دير المشاكل تجيك وين حب، في الفراش، في النوم، وين في المنام، ونخرج لك. روح جيب الدراهم تاع، اعطيني الدراهم تاع البلاي ستيشن عطيت لك امك اللي كلخت لها. بلاي ستيشن؟ ايه، على بالي على بالي. انا شريتهم بلاي ستيشن. وين راه البلاي ستيشن؟ راه تمك عند الحانوت. جيبوه هو ولا جيب الدراهم؟ نسحقوا اليوم وما تجيبوش للدار. تما انت ميزيريا، انت كاع ماشي فحشوش. شوف، اعطيني دراهم، اعطيني دراهم. تاع دراهم؟ اعطيني دراهم اللي راهم باقي لك، على بالي ما عطيتوش كاع دراهم، اعطيني. انا عربت بهم برك. عربت بهم، اعطيني اللي بقاو. يوسف، اعطيني الدراهم، امك كلخت لها، انا ما نتكلخش. انت هنا. ديتهم كاع طب. شحال كاين؟ الاموال. شحال كاين هنا؟ كاين زوج ملايين. زوج ملايين، واحد اخر ما عنده. واه. بلاي ستيشن كون الدنيا الدنيا، انت تعطيني دراهم، جاي تديني دراهم تاع اللعبه. démarrer عنده دركا وجيب اللي بقاو، جيبهم درك. صح، ما كاش مشكل، عطيني 300 تاع clandestin. نزيد عليك 300، روح تمشي à pied، امشي، اخرج اخرج يوسف، اخرج اخرج اخرج، خرج نحي لك هذيك الكاسكيطه تاعك، اخرج اخرج. كان récupérer زوج ملايين هادو، هذيك récupérer ذهبها، صافي راني قريب نلحق الستة، costume ثمانية، قاتلت الماكلة، ثم خلاص دراهم يدخلوا. طلع هذاك. عينة هايتك لاكوني.